السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نهضروا على لاركتيكتور لوجيك ديال لو جورنال دي ترانزاكسيون باش نفهموا أكثر كيفاش يوقع لا sauvegarde و لا restauration par l'utilisation ديال جورنال دي ترانزاكسيون. أول حاجة لو فيشي دو جورناليزاسيون تيكونوا فيه او نيفو لوجيك، يعني ما نهضروش على لو نيفو فيزيك، يعني اشنو كاين فريمون في لو فيشي، ولكن في لو نيفو لوجيك تلقاو دي زونجسترومون. كيفاش دي زونجسترومون؟ يعني واحد لونسومبل ديال لي لين اللي تيكونوا فيها دي زانفورماسيون على لا ترانزاكسيون اللي وقعت. يعني باغ اكزومبل درنا واحد لا موديفيكاسيون تتكون فيها دي زانفورماسيون باغ اكزومبل على لو نيميرو ديال لا ترانزاكسيون، باغ اكزومبل على شنو وقعت لوبجي، علاش وقعت، دي زيدونتيفيون 3 بوين دو سسبونسيون. من اهم المعلومات اللي تلقاو في هاد لي زونجسترومون اللي تيكونوا في لي فيشي ديال الجورناليزاسيون، تلقاو لوبيراسيون لوجيك افيكتوي، يعني واش انسيرسيون، واش موديفيكاسيون، واش سوبريسيون اتسيتيرا. ابري تلقاو لي زيماج افون ابري، هي واحد لا نوسيون مهمه، يعني تلقاو باغ اكزومبل نقدروا نقولوا واحد لا كوبي ديال لا فالور. باغ اكزومبل الا درنا لا موديفيكاسيون، غنديرو مثلا لا موديفيكاسيون ديال واحد لا فالور، يعني عندنا واحد لا فالور افون واحد لا فالور ابري. دونك لي زيماج افون ابري هنا تيكونوا هما دوك لي فالور اللي درنا لهم لا موديفيكاسيون، لا فالور قديمه ولا فالور جديده. جو بونس دابا بلي فهمنا لا ستركتور ديال الفيشي، واحد الفيشي ديال الجورناليزاسيون، ممكن نشوفوا لي ديفيرون انفورماسيون اللي تيكونوا فيه في SQL سيرفر بار لوتيليزاسيون ديال واحد لا كوموند اللي تتخلينا نسيليكسيونيو لونسومبل ديال لي شون. كما تنشوفوا هنايا هاد لا كوموند اللي تتخلينا نسيليكسيونيو لونسومبل ديال لي زانفورماسيون اللي تيكونوا في واحد لو فيشي ديال جورناليزاسيون. تنشوفوا هنا بان عندنا باغ اكزومبل واحد لايدي اللي تسمى LSN، لي زوبيراسيون اللي وقعوا، لي ديفيرون زانفورماسيون. تلقاو بان عندنا بزاف ديال لي كولون ولا ديال لي شون على لي ديفيرون ترانزاكسيون اللي وقعوا. هكذا لو فيشي ديال الجورناليزاسيون تقدر ينجستري لي ترانزاكسيون، تقدر من بعد يريكوبيري لي دوني ولا يدير دي ريكوبيراسيون الا وقع لنا شي مشكل في لا باز دو دوني ديالنا، وهكذا نقدروا نديروا لا ريستوراسيون. جو بونس بلا اليوم قدرنا نفهموا لا ريستوراسيون ولا لا ستركتور ديال الفيشي دو جورناليزاسيون. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.